سلام سلام البنات، سلام حبيباتي، وش راكم؟ شحوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا بهذا la vidéo اللي نربحوا فيه الصلاة والسلام على النبي الحبيب. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. البنات رانا مازلنا في الفيديو تاع المشتريات والماعن والاواني يعني معشوقة النساء. كما قلت لكم المرة اللي فاتت رحت لدارنا في العطلة هذه بعد ما درت لكم الفيديو تاع مشترياتي انا يا اخواتاتي البنات، كل وحده شرات حويجات حبيت نشاركهم معاكم يا البنات. كانت اختي هنايا شرات هذا لكم يا البنات، هذا service تاع التاي جاي هكا في la boîte تاعو مع بعضه. السعر تاعو كان 220. شوفوا كيفاش يجي يا البنات، ها هو 220. عجبها، عجبنا كامل، قلنا لها هي شريه مليح. ولحقت له هذا البريق تاع التاي كيما راكم تشوفوا، جيب بالشكل هذا، وعنده هذه هنايا هكا باش الجوان هذا وهكا ثاني مليح. سومتو كانت حاطو 85,000 باهي. واختي الاخرى لقات هذو ثاني مداير لهم promotion، شكلهم يا البنات ثاني شوفوا يهبلوا. شحال تقولوا سومتهم؟ ما شاء الله، سومتو مداير لهم 85,000 في ال promotion. ولحقت لهم شرات لهم هذو 50,000، ستة ب85,000، يعني تشابهوا في هذو. واش رايكم يا البنات؟ هذو 220 وهذو 85 مع هذا ب50. يعني والله كي قلنا لها هي شري شريه كي درتي l'affaire. والله موديلهم مليح ثاني. ها ما قدرتش نحي لكم واحد تشوفوه. وشرات معاه هذا ثاني كيما اللي شريت تاعي انا اللي صورته لكم في الفيديو اللي فات. انا كنت لقيته ب10,000 ديتو تاع مكسرات وكاوكاو وهذاك مليح. هي شراتو ب15,000. وها هو الفنجان تاع التاي ثاني، الله يبارك ما شاء الله، باهي باهي يعني مع هكا. شوفوا البنات نجرب لكم، هيا قولوا لي واش رايكم، تاعي خير ولا تاع هذه خير ولا تاع الاخرى خير؟ شوفوا يا البنات اصلا نحيكم، قولوا لي انتيا، قولي لنا واش رايكم وانتي تسينا فيه بالنيله. شوفوا لي هذا الحطه، شوفوا لي تبان لي هذه هي اللي دارت l'affaire فينا. بصحتها، ديرهم بالصحة والهنا ان شاء الله. ما شاء الله هايلين. دوك نرجعهم بلاصتهم. قلت شرات معاهم هذا وهذه مولاتهم هذا، تبان لي هذه اللي مدايره l'affaire فينا. صورت لكم الفيديو اللي فات يا البنات تاعي، هيا قولوا لي في commentaire. وشرات معاهم هذه الله يبارك ما شاء الله، شوفوا لي ب50,000. ما يحط القش طبق فيه من هي، بصح normal عادي يعني حاطه في طابله في الارض. ها هي شوفوا يا البنات ثاني شكلها هايل، عجبني. dessert تاع هي شاتها قالت لك نحط فيها dessert، الله يبارك. ثاني ها هي ديرها بالصحة. وكانت ما شريت هذا service، هذه قلت لكم ال prix تاعها هي 50 وهذا 350. شوفوا لي تاع الشمس واش مداير حاله، الله يبارك، simple ومليح. كاين فيه حتى تاع service à table ثاني هايل. هذا الموديل تاع الشمس هذا كنت قلت لكم البنات هذا 350 تاع الشمس، يشبه البنات في تاعي جاي شغل coquillage هكا لتحت، وهذا جاي في ال rond simple وباهي ما شاء الله بصحتهم. وكنت قلت لكم هذا ثاني اختي اللي راهي. بالحمل، ربي يسلكها على خير والعقوبة لكل محروم الذرية الصالحة ان شاء الله. شراتها bonbonnière هكا تحط فيها حلوة وشيكولا وذاك، مع قالت لي نزيد لها هنايا بابيون بالدبله doré تخرج رايعه. هذه البنات والله ما شفيت على الثمن تاعها، الله اعلم 75 حاجة كيما هكا. هي عندها مده من اللي شراتها وخلاتها هنايا في دارنا نساتها، هي جبت نصور لكم يا البنات. هي قلت لكم هنايا. وشرات اختي ثاني مقلة الله يبارك، ثقيلة ومليحه ما شاء الله. شوفوا يا بنات 250، نوعية تاعها هايلة، هي made in Algeria بصح ثقل ما عندي ما نقول لكم. شوفوا بها بالغطاء تاعها تقامت 250. وهذا هذا 30، الله اعلم والله ما شفيتش ال prix تاعو مليح. هادو هما هكا. وكنا زدنا رحنا يا البنات الحوان تاع القش. شوفوا الله يبارك، هذه سومتها 85. البنات راني نقول ما هي كل وحده تنطق تقول سومتها كدا. شوفوا واش cute، شراتها 85 مع شرات مع قندوره في البوردو. هي ثاني شرات لها هذه هكا. واختي الاخرى لقات هذو 50 50. شوفوا يا البنات، ايه عطيت لكم واحدة زي واحدة زي. شرات زوج تاع، شوفوا يا البنات هايلين ثاني ب50، خفيفة خفيفة ما عنديش نحكي لكم، تهبل هكا في الشغل. هذه ها هي تاعها. شوفوا قولوا لي واش رايكم، هذه ب50 وهذه ب50. وهذه يا البنات مولات البوردو، البابوش هذيك البوردو، شرات هذه القندوره تاع الدونتيل ثاني تهبل، جاية فيها هكا حتى لتحت ومنها هكا لتحت بالاخر la fente صغيرة هكا، جاية هذه كامل هكا. و les manches تاعها الله يبارك ثاني ها بالدونتيل، وثمنها يعني خير ما تخيطيها يعني الخياطة والسقام finition ما شاء الله ب190. هاي 190 تلبسيها بالصحة وان شاء الله. وهنا خوله، وكنا هذه شريناهم ثاني تاع السياق، 30,000 30,000. وراهو غير ال rose يا البنات يخبط. ها هو ثاني مليحة وطريه خفيفة الله يبارك ما شاء الله. وكانت اختي ثاني شرات هذا ب300 sortie de bain لراجلها، لقاتهم ثاني في مدايرين لهم promotion. هاو شكله كيفاش يجي، يلبسوا بالصحة والهنا ان شاء الله. هادو هما. وهذا ثاني nappe تاع la table لرمضان ان شاء الله. هذا هو الفيديو تاعنا لنهار اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم يا البنات. ما تنساوش تخليوا لي j'aime، ومرحبا بكم في القناة، ديروا لي اشتراك، وان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا.